ال casting باش ينطلق نهار 25 فيفري 2018، منستير، سقانس السرايا، بنزل سقانس السرايا المنستير، من ابتداء من الساعة 11 حتى الساعة 5 نتاع العشيه. D'accord، من 11 نتاع الصباح. De 11 à 17. D'accord. باهي، عندهم البنات المترشحات يلزمهم يكونوا déjà محضرين الملف نتاعهم. الملف هذا كيفاش؟ الملف نتاعهم مكون من نسخه من بطاقة تعريف الوطنيه، ثلاثة صور شمسية وصوره كامله، مضمون ولاده، نسخه من شهادة ترسيم 2017 بالنسبة للطالبات. للطالبات، اي. يلزمها تكون طالبه خاطر احنا ناخذوا bac plus. D'accord، معناتها طالبه والا زاد متخرجه. متخرجه، اي bien sûr. نسخه قلنا من شهادة ترسيم 2017 وسيره ذاتية و accord parental، موافقة ابويه légalisée في البلديه. في البلديه. حتى لو كان يبدا عمرها 25 تنجم تكون باعفاء باك سنة، اما يلزمها تاخذ الباك. اذا ما تاخذش الباك اذا elle sera retirée de la liste. D'accord، donc يلزم عندها. في سبتمبر، خاطر احنا تبدا l'école des Miss en septembre، في سبتمبر لازم تكون تحصل باك نتاع 2018. D'accord، donc هي l'école des Miss هذه على pour les Miss معناتها نتاع Miss Tunisie. L'école des Miss وقت اللي بعد ما ناخذوا احنا المترشحات على الولايات الثلاثه، ناخذوا nombre bien déterminé، bon ناخذوا le maximum، نعملوا show نتاعنا في soirée finale، soirée de clôture، le 11 مارس. Le 11 مارس. في نزل سرايا كالعاده. الاربعة نتاع العشية حتى ل7. وباش يتم اختيار في معناتها. وقتها يهبطوا يجيو jury من تونس من ال bureau national ويتم اختيار les Miss عبر وقفه يقفوا communication باش تحكي. اكيد توا معناتها les Miss. Elle va subir un questionnaire قدام ال jury، donc اللي ما يعرفوش برشا عباد، les Miss راهو مش كان الجمال معناتها. لا لا لا. برشا حاجات اخرى، plusieurs critères. معناتها هما les tests اللي باش تعديهم، باش تعدي test anglais، test français، un test culture générale، un test de communication orale. احنا on les encadre pendant tout un mois في l'école des Miss. يتعلموا برشا حاجات، savoir-vivre. وعندنا مدام عايدة هي en personne تهبط تجي من كندا، خاطر هي تسكن كندا، تهبط تجي من كندا خاطر هي عامله ال compétition. هي عامله، هي قارية في l'école de savoir-vivre معناتها. يعني اللي ترى في روحها وعمرها بين 19 و 25 سنة وترى في روحها المقدرة والمؤهلات والكفاءة والجمال زاد انها تكون معناتها ملك جمال سوسة والمستير والقيروان. الموعد نهار 25 فيفري في ولاية المنستير في نزل سرايا سقانس المنستير à partir من 11 نتاع الصباح. حتى يبعثوا دوسياتهم قبل. دوسياتهم قبل. www.misstunisie.org وفما page على الفيسبوك ينجموا يلقاو les détails والتفاصيل الكل، اللي هي association تاج ولا Miss Tunisie؟ Miss Tunisie. Miss Tunisie، donc يلقاو على الفيسبوك pour plus d'informations، ارقام الهاتف، les détails، les sites، ال candidature كيفاش تتم بالضبط. رقم الهاتف بالنسبة لل cellule نتاع مستير سوسة قرواني اللي هي mo.so.k en majuscule 97 257 151.